نعوفك ما نعوفك، احنا مصدقينك. ايش راح نسوي بهاي الحالة؟ ما اعرف، من ما اعرف. لا، انا عندي اولاد، لا لا، انا عندي اولاد، ما اسوي؟ ما نعرف شو نسوي، جزر ما مصدق. شو هسه؟ اهدى اهدى، اكيد حنلاقي حل. لاقي حل. لا تخاف، احنا شرطة وحماية البلد. راح نسوي هسه؟ عندي اولاد. روحوا روحوا، وان شاء الله نلاقي حل. عندي فكرة، انتظرونا حجي سيدينا. يعني انت مخترع هاي فكرة زينة ان نسوي معسكر، بس هم فكرة حلوة. والله يا شباب حنسوي المعسكر هنا. لا نكمل الحلقة، لا تنسون تصلون على محمد وآل محمد. رمضان كريم علينا وعليكم الله، مشاهدة ممتعة. وصلت الدرجة مسوون معسكر بالمنطقة، أنا ما أدري يعني يصدقون بهذا الشيء كذب، كلها أكيد خدعة. وصلت درجة إنه يسوون معسكر بالحارة. هاي الناس قاعد شوية. ولادي السلام عليكم عمو، لك شي لك حكاية هذا غفران الجبار اللي بالمنطقة هسه صاير. ما مصدق، أنا ما مصدق ترى. إيه بصراحة لك عمو، اقعد خلنا اسوي لك شاي. عمي عمي وين؟ اوه منو منو؟ انا غفران الجبار يا جزرة. تشاكل شنو هاي محمد؟ تشاكل وياه انت، تشاكل يعني جاي تشاكل. اقول لك انت ليه جاي البيت هسه؟ جيب شوية اغراض للمعسكر منك. المعسكر اللي مسوينه صح؟ لا صحيح. روحوا بطل كذب. اريد اقول لك شي. شنو هو؟ قابلت واحد شعره ابيض بس لبس ابيض وبعدها اختفى. وين الجبار يا محمد؟ رجال لابس لبس ابيض وشعره ابيض. ايه، واذا قابلته اياك تحكي وياه اذا لاقيته، لان هو يقتلك بعد يومين، مرة يومين وقتلك. ايه صدق لو تشاكل؟ احكي صدق يا ابوي. ايش بشرك؟ انا حنام. انتظروا الحلقة القادمة.